اجيو نشوفوا اشنا هي الفوائد والمزايا ديال الرقص بشتى انواعه، que ce soit الرقص الشرقي ولا الجرة المغربية ولا يعني الشعبي ولا اللي كان. Alors الرقص عنده فوائد كثيرة جسدية ونفسيه، وكيتعتبر من احسن الرياضات الخفيفة اللي كيعطيو المتعة والطاقة في نفس الوقت. وهذا الشيء مناسب بزاف للنساء اللي كيكونوا باغيين الليونه والراحة النفسية وباغيين الصحة ديالهم. Alors الفوائد الجسديه: كيحسن ليونه الجسم، الحركات ديال الخصر والبطن كتخلي المفاصل والعضلات اكثر مرونه، كيعاون بزاف على تخفيف تيبس الظهر، كيقوي عضلات الساقين والورك والبطن. الرقص الشرقي راه تيشتغل على عضلات العمق، خصوصا عضلات اسفل البطن، هذا الشيء كيعاون على توازن الجسم. اذا فهو كيصلح وضعية الجسم، الا درتيه بانتظام كيعلمك توقف بشكل مستقيم وبدون انحناء، مفيد جدا لآلام الظهر الخفيفه. كيحرق السعرات الحراريه، 30 دقيقة كيمكن تحرق من 200 حتى 300 سعره حراريه. رياضة ممتعة وسهلة لانقاص الوزن، كينشط القلب بلا ضغط كبير، لانه رياضة امنه نسبيا اللي ما باغيش مجهود قوي بحال الجري. عنده ايضا فوائد نفسية وعاطفيه، كيزيد الثقة بالنفس، كتولي كتحكم في الجسم ديالك وكتحس بالاناقه، هذا الشيء كيأثر ايجابيا على شعورك بنفسك. كينقص التوتر والقلق، حيث مع الموسيقى والحركات الدماغ كيولي يفرز هرمونات السعادة بحال الدوبامين، كيعاون على النوم المريح، كيعطي احساس بالحرية والانوثة بالنسبة للنساء. وما نساوش انه ايضا عنده فوائد اللي هي طبية خفيفه، حيت كيحسن حركة الحوض واسفل الظهر، حيت بالتمارين الصحيحة كيساعد على تقوية العضلات اللي كتحمي العمود الفقري. كيحسن التنفس، لان الرقص الشرقي كيخليك او لا الشعبي كيخليك تنفس بعمق وبايقاع شوية منظم.